هنقعد مع حبيبي الساعة 4:30 الصبح. ايه الساعة 4:30 اتصل فيني وقال لي اطلعي على البرندة. ايه وبعدين قلت له لا نحن متخانقين. ايه قام قال لي اطلعي على البرندة يلا. ايه شو صار؟ طلعت على البرندة وانا عم ببكي شفته حامل بايت وردة كبيرة. ايه وبعدين قال لي بصوت عالي لك بحبك. ما قدرت انام وانت زعلانة مني. يلا انزلي بسرعة خدي الورد. اكيد نزلت ما هيك؟ لا فوت من نومي لقيته عامل لي بلوك الحيوان. أحلامي سعيدة. شوف إذا بترسب هالسنة كمان لا بتعرفني ولا بعرفك، فهمت؟ ماشي يا بي، إذا رسبت لا بتعرفني ولا بعرفك. لنشوف. يا رب ينجح يا رب يا رب ينجح يا رب. بزرني ابن الزعل. عفوا مين حضرتك؟ كمان رسب الحيوان رسب. تحس معانا حرامي فوت علينا يسرق البيت كله. انت ما حسيتي عليه؟ وين قالك ما حسيت عليه؟ حسيت. طيب ليش ما سرقتها واتصلت بالشرطة؟ انا افتكرت انه انت جيت فعملت حالي نايمة. ليش؟ حتى ما هو عامل لك حسد.